عليكم يا جماعة، كيفكم؟ طمنوني عنكم، شو الأخبار؟ رجعت لكم فيديو جديد. هلا نحن رايحين على اللاذقية، رح أصور أجواء البحر وأجواء اللاذقية. مين مشتاق لللاذقية ويشوف بحر اللاذقية يشوف الفيديو للأخير، وما تنسوني من لايك فضلا ليس أمرا، وتشجعوني أستمر. مثل ما شفتوا إن الحمد لله نجحت بنتي، فحبينا نغير شكل ونطلع ندور. بمناسبة نجاح بنتي نطلع على البحر شوي، واحد يغير هيك من نفسيته ويغير جو. هلا نحن بالبولمان على الطريق، كتير كتير حلو الطريق والجو ما أحلاه، كتير كتير حلو. راح البحر. رايحين نوصل على البحر الحمد لله. مثل ما انتم شايفين البحر شو كبير، قد البحر بحبكم. وبس وصلنا بالشاليه وزبطنا امورنا، رح اكملكم تصوير وتشوفوا الفيديو للاخير. هذا بعد الجامعة ب50 متر، اسمه شاليه كرزون. صار 2000 ولا تنزلوا بسيط.
بتفنني؟ لي تحت لي تحت هاتي براءة الصينية والمعلقة. هون حمامات. Goodbye.